بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون بس قليلا إنكم تنوین کا کون سا قاعدہ ہو اظہار حقیقی کا قاف کا مخرج زبان کی جڑ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو جائیے